السلام عليكم. تعال تعال كابتن، تعال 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 انت وياه، تعال. خلصت الحين شغلك؟ عندي لك سؤال. جاوبني بصراحة، لك 50 دينار الحين. فين ال 50؟ ابغى اشوف ال 50 الاول. لك 50 دينار الحين. والله. اقول لك والله لك 50 دينار. دقيقة دقيقة دقيقة، سنة سنة. لكم انت بعد، انت خويك. خلصت المساحة. يلا. الرسول عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد. اسمه عيسى ولا موسى؟ 99 اسم، عيسى وموسى ومحمد واحمد ومحمود، جميع الاسماء 99 اسم. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اسمه موسى ولا عيسى؟ اسمه عيسى. متأكد؟ متأكد؟ وانت؟ اسمه يعني انت يعني ما تخيل خيارين انت. اي عيسى ولا موسى؟ لا عيسى ولا موسى؟ عيسى وموسى. لا لحظة لحظة خليني افكر شوية يعني. يلا فكر، لك 50 دينار. عيسى. لا لحظة لحظة. عيسى. لحظة، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اي. اسمه موسى ولا عيسى؟ اسمه هو. اي. اسمه سيدنا محمد. عيسى ولا موسى؟ عيسى. متأكد؟ متأكد. متأكد؟ متأكد؟